السلام عليكم. اليوم الصباح وحده جارتي سقستني بالروميه، قالت لي الفيروس كورونا، قالت لي راه قريب يلحق الجزائر. قالت لي شنو هما الاجراءات اللي غادي تاخذوهم؟ قلت لها تاعش اجراءات؟ قلت لها احنا ما عندناش اجراءات. قلت لها الاجراءات، قلت لها احنا ما نخافوش من الكورونا فيروس، قلت لها ما يتمشاش فينا. قالت لي كيفاش؟ قلت لها حنايا كي واحد كيتشقف ها كاين حل من راسه، قلت لها نديروا له قهوه. قلت لها كي يحكمك الحمى يديروا لك المزهر ويديروا لك الخل، فاهم؟ كيما السلاطه. كي واحد زعما كي يكون صغير تحكمها OK هذيك الشهاقه يديروا له قطنه حمراء هنا. قلت لها ال nerf sciatique، الاجراءات تاع ال nerf sciatique، العرق اللاسان، قلت لها يديروا له هنايا سلك تاع نحاس ولا يديروا له حبه قمح ولا يدوا عند خالتي يمينه تسبب له. قلت لها انتم عندكم تسبب له؟ ما كانش تسبب له. قلت لها ولا يدوه يكوله، يكوله حنا يكو عندنا. قلت لها حنايا عندنا كي ليدك تاكلك يقول لك راهم داخلين دراهم، كي شنافتك تقعد تدغدغ فيك يقول لك السلام راه ياكل فيا، راهم جايين ضياف، كي عينك تقعد ترف هكا يقول لك راهم يهضروا فيا. قلت لها حنايا عندنا الطلبة. قلت لها انتوما ما عندكمش طلبه، حنايا عندنا الطلبة، طالب يقرا عليك ولا يدير لك جدول. قلت لها عندنا السحور حنا ثاني، نتوما ما عندكمش السحور. قلت لها حنايا عندنا امراة كيما تزوج يروحوا يضربوا لها الخفيف. قلت لها نتوما عندكم يضربوا لكم الخفيف خفيف. قلت لها في مهراز يديروا فيه الماء، يكبوا فيه ال plomb، داك ال plomb يجبدوه يقروا لك، يقول لك ها كاين شا كاين شا ما كاينش. قلت لها نتوما ما عندكمش هاد الصوالح. قلت لها حنايا عندنا. قلت لها حنايا عندنا الوليه. قلت لها عندنا شحال من والي، اكثر من 10,000 والي. قلت لها عندنا سيدي بالعباس، سيدي خالد، سيدي معاشو، سيدي ابراهيم، سيدي عبد القادر، سيدي بوعلام، سيدي عبد القادر يا بوعلام. قلت لها كاع هاد الولي. قلت لها كل والي وعندها la spécialité تاعها. قلت لها كون ضرك درسك يدوك الوالي الفلاني، كون قلبك يقعد يضرب يدوك عند الوالي الفلاني، كون تقعد مش عارف ما ترقدش في الليل يدوك عند الوالي الفلاني. قلت لها وزيد كي جاو صحاب اللحي، قلت لها مور الفيس، قلت لها جابوا لنا la mode جديدة واحدة اخرى. قلت لها جابوا لنا la mode تاع الرقية. قلت لها انتم ما عندكمش الرقية. قلت لها حنا يرقوا لك. قلت لها الرقية كاس تاع ما يقرا فيه هكا ويدفل فيه، يمده لك تشربه تبرا. قلت لها حنا عندنا كاع هاد الصوالح. قلت لها انتم ما عندكمش. قلت لها l'équipe nationale تاعكم، l'équipe nationale هنا تاع فرنسا، اش عندكم؟ عندكم staff، عندكم kinésithérapeute، ال masseur، psychologue، l'entraîneur. قلت لها حنا ما عندناش هاد الصوالح. قلت لها حنا على بالك عندنا؟ قلت لها حنا l'équipe nationale تاعنا دير tour du monde مع الراقي تاعها. الراقي تاعها يسموه بالاحمر، الله يرحمه، ما دروك عندنا كاع les couleurs، دوك يعاودوا يرومبلاسوه. قلت لها تما حنا كورونا فيروس ما يتمشاش فينا، ماشي كيما نتوما. قلت لها حنا ما نخافوش منه، حنا عندنا الاجراءات تاعنا. قلت لها حنا على بالك ماش نخافو؟ نقول لك ماش نخافو. حنايا نخافو من العين. العين نموتوا منها. العين شاهدة الاجراءات تاع العين. نقول لك الاجراءات، حنا عندنا العين، عندنا اجراءات يعلق pneu، يدير لك pneu هكا في الضاله، يخلي الساس هكا pilé، ايا ويدير pneu. هذه الاجراءات تاع العين. يقول لك دير ودعه، يقول لك سمي وشرب، اقرا عليه، اقرا عليه، فاهم؟ قلت لها حنا نخافوا من الجنون. يقول لك ما تقيش المحامي في المجرى parce que يضربك جن. يقول لك العزبة ما يليقش تروح للحمام وحدها، خاطر كون تروح للحمام وحدها تخاف يضربها جن ولا تضربها جنيه. حنايا هادو هما الاجراءات اللي عندنا. حنا ما عندناش اجراءات تاع كورونا فيروس. قلت له déjà حنايا رانا لاقيين الكورونا فيروس من جا. قلت انتوما ما على بالكمش. قلت بصح حنا على بالنا من جا. قلت حنا كورونا فيروس توما جاكم parce que ربي راه يخلص فيكم. هما راهم يقولوا كيما حنا نقولوا كيما هكا، وحنايا كورونا فيروس جانا من العين. قلت بروحها كورونا فيروس حنا غادي كي يلحق هو يروح عند الطبيب ويقول له قلعهم لي، يقول له ما قديت لهمش، يقول له قلع لي هاد الشعب ما قديتلهش. هاي هذه هي. بغيت نقول لكم السلام عليكم والله يستركم من العين.